بصوا يا جماعه، ده تكمله الفيديو الاولاني. دي البطاطس اللي سلقتها وهرستها مع طماطم وفلفل وبصل وبقدونس. دي كل المجموعه دي يا جماعه بنحطها عليها لحمه. طب ما عندناش لحمه مفرومه مش هنعمل حواوشي، والعيش البايت هنرميه ومش عايزين ناكل، نعمل ايه؟ هشيل كل دوت مع بعض كده وهرس البطاطس معايا واديته صدمه. ربنا يكفينا شر صدمه على الوش ده. قمت ايه مدياله على الوش ده كمان. خلاص، بس ما تبقيش ايه تغمقي عشان ما تحطيش الزيت لوحده او السمنه لوحدها او الزبده لوحدها، حطيهم هما الاتنين مع بعض عشان ما يغمقش كده. قلت بقى كده ناشف، ترشي رشه ميه صغيره وتقومي مغطياه كده، هتلاقيه طري زي الفل. بصي برضه دوت انا لقيت بقيه الحشوه وقلت ايه اعمل معاه، بس ديت حطيت معاه ايه جبنه، اي نوع جبنه عندك، عشان نشوف بقى يا جماعه المطه اللي بيقولوا عليها دي. اول مره اعملها او عملتها في فيديو قبل كده بس ايه نسيت يعني. مش عارفه بقى الفيديو عندكم انتشر في القناه واتفرجوا. هنشوف برضو دي رشرشه كده زيت شويه بسيطه ورشرشه ميه هتري اهوت وهغطيه ودوت كده هتشوفوا دلوقتي.